النهاردة هحكي لكم حكاية أين الكعكة. والكعكة يعني التورتة، تورتة عيد الميلاد. سمير كان ولد بيحب الأكل كتير، وكان سمين السمين. أصحابه كانوا بيقولوا له كده عشان كان تخين بياكل كتير قوي. ساعة الغدا سمير كان بيقعد مع مامته وباباه واخواته يملى طبق كبير، وكل واحد منهم بياخد على قده بس. مامته قالت له كده تتعب وبطنك توجعك، كل على قدك بس ما كانش بيسمع الكلام. مامته عملت له تورته جميله مكتوب عليها عيد ميلاد سعيد عشان كان عيد ميلاده. سمير اتسحب ودخل المطبخ وخد حته كبيره من التورته، قال هدوقها بس، وكل كل الحته. بعد شويه بص كده وقال الله طعمها جميل، طب هاخد حته كمان، وخد حته كبيره من التورته وكلها كمان، وكل شويه يزود حته ياكلها. بعد شويه اكل حتت كتير من التورته وفضلت حته صغنونه، قال يعني هي فضلت الحته دي بس، هاكلها هي كمان. وما بقاش فيه تورتة عيد الميلاد. بس سمير بطنه وجعته جدا من كتر ما كل كتير وما سمعش كلام ماما، وقعد يقول يا بطني يا بطني الحقوني. مامته قالت له عشان انت كلت كتير قوي ما سمعتش كلامي، وصحابه جم بالهدايا عشان عيد الميلاد لا لقوا تورته ولقوا سمير نايم تعبان. من يومها سمير قال انا حرمت، هاكل حبة على قدي بس، وهلعب رياضة مع صحابي، وههتم بصحتي، ومش هاكل كتير عمال على بطال. ولازم نحافظ على صحتنا وناكل على قدنا، وناكلش عمال على بطال. وتوتة فرت الحدوتة.